Salut les amis, salam alaikum. Donc, كيما كنا نهضروا في la première partie على عبد العزيز ريح 20 ans 20 ans au pouvoir. Vous imaginez تتخيلوا 20 سنة 20 سنة و لو بترول كان يدير ما على باليش فايت il a dépassé les $150 le baril. وشنو هما العهد تاعهم؟ الشهداء الله يرحمهم قالوا وعقدنا العزم، تحيا الجزائر، سي عبد العزيز وبومدين كي جاو في 62 وهما الوعد تاعهم وعقدنا العزم أن تخلى الجزائر. هاو راح هاو جابونا واحد آخر، ميم خرجنا دي مليون دو جون، قاع الشعب قاع برا، دي مانيفستاسيون فايتة 20 مليون، مي بصح في التلفزيون ولا في لابريس ولا اترونجير ما كاش لي يهضر علينا. علاش؟ باسكو هما الوضعية تاع البلاد، بلادنا كي تكون في الهلاك وهما تساعدهم. حطوا واحد آخر سي تبون، حطوه كان معاهم ديجا، ودوكا كي مرض وين راح؟ هو كي كان معاهم قالك مشروع الرئيس غادي يكمل مشروع الرئيس تاع 20 سنة. هاو مرض، المشروع تاعهم ما عندهمش طبيب باش يداويوه ولا سبيطار يقعدوا فيه، مرض طيارة في الألماني أو لا مشى الألماني. والمواطن الشعب البسيط كي مرض وين يروح؟ ما كاش سبيطار يروح لعنده، يروح للباطوار ومن بعد الجبانة الله يرحمه. بصح كاين حاجة، دونك واحد ما يكون صريح، ماشي غير اللي حاكمين غير هما اللي غالطين، مام الشعب حنا عندنا مسؤولية كبيرة. علاش؟ باسكو قبلنا الظلم، ودركا واش رايح يصرى؟ دركا اللي راهم ليطا ماجور بالك يخلعوكم تقولوا زعما راهم سبوعة ولا تشوفوهم في التلفزيون يضربوا على الطابلة ولا. انا ما نكذبش عليكم كي نشوفهم في التلفزيون يضربوا على الطابلة يغيضوني، قسما بالله غير يغيضوني. علاش؟ باسكو لي فامي تاعهم ما راهمش في الجزائر، ولادهم ما راهمش في الجزائر، هما عبيد، عبيد، سي دي زيسكلاف. ولادهم راهم برا في ليترونجي، شغل كي واحد يحكم لك فاميلتك اون اوتاج يقول لك دير هادي دير هادي دير هادي دير هادي ولا سينو. جيسبر راكو فهمتو سكو جو فولي دير. دونك هما الله غالب، سي دي زيسكلاف. لو كون يخرج الشعب كيما خرج في 2019 كي كاين الحراك، لو كان يقولوا لهم من برا تيريو يتيريو نورمال، يتيريو على الشعب نورمال. مي بصح الشعب لازم يتحد، il faut mettre la pression déjà, il faut envoyer un message clair، نبعثوا un message واضح لبرا. ولازم كيما بديناها، وهما كي تشوفوهم في لي تيلي يديروا دي ديسكور راكو تشوفوهم كي يروحوا يعيطوا لهم اسبانيا ولا يعيطوا لهم فرنسا ولا يعيطوا لهم الامارات.
ما يسواو بصلة. دركا في البلاد واش بقى في البلاد في الجزائر، واش بقى؟ الصحراء قاع تباعت، دي كومبانيي يسنياو دي كونطرا 2050 2070 قاع يحلبوها. حنا واش بقى في البلاد؟ لي زيميغا يروحوا للصحراء، حتى الغزال شراوه، يروحوا يصيدوا، يروحوا يشربوا يسكروا، نورمال. لي بور لي بور قاع شراوهم. لي زايروبور بالك لي زايروبور هذا تقول زعما تشوف ايرا الجيري تقول حنا اللي رانا نمشيو فيه، ما نمشيو فيه والو. لي زايروبور ولا لي ترامواي هادوك قاع سي دي زونتربريز étrangères اللي راهم يمشيو فيهم. ميم لا دركا وين الوقت اللي رانا فيه قاع الحكومات قاع راهم يجريو مع الوقت، يجريو كيفاش يلقاو دي سوليسيون pour le vaccin, pour le redémarrage de l'économie. كيفاش رايحين يعاودوا يديروا دي بلان دو رولانس، كيفاش يعاود يقلع الاقتصاد. لي فاكسان راهم يديروا دي بلان كيفاش يفاكسينو لي بوبولاسيون تاوعهم. لي بوتيت لي مويان زونتربريز راهم يعاونوا فيهم. tous les domaines, dans le tourisme, dans la restauration, dans pas mal le chômage. الناس اللي ما تخدمش يعاونوا فيهم. حنا واش عندنا؟ ما عندنا والو. حبيت تموت موت. لي زونتربريز ما عندناش لي زونتربريز. واش من انتربريز عندنا؟ ما عندنا حتى انتربريز. علاش لو كان يجي واحد يقول لهم عندي ان بروجي ولا جو في فير اون انتربريز هكذا، على بالهمش بهم ديجا. كي تخرج كي تخرج كي واحد يبغي يدير اون انتربريز هكذا دون بو امبورط لو دومين، لو كان يشوفوها من الغرب زعما سي اون انتربريز، ميم ما يكونش عندها زعما هكذا هذا ان بوا ولا، ما يقبلوهاش. من برا يبعثوا اللي راهم حاطينهم تما، يا تصابوطيوه بلي زامبو، ولا تخرجوا له كاش عفسه ولا يحرقوها له. لي جيزين هادو اللي راهم يحرقوا في الجزائر علاش؟ باش ما نديروش حتى حاجه. كل حاجه لازم نجيبوها عندهم. القهوه نشريوها عندهم، بطاطا نشريوها عندهم، السميد نجيبوه عندهم. علاش؟ لو كان حنا نديرو دي زونتربريز تما، هنا سي لا كريز. راكو تشوفي دي مانيفيستاسيون بارتو، الشعب تاعهم ما راهمش راضي بيهم، في باري ولا في فرنسا ولا بارتو كاين دي مانيفيستاسيون. ايماجين حنا لي زونتربريز تاوعنا يتحلو يديماريو اون فا كريي دي زونتربريز تكون لا جوستيس وكاع. هاو هما اللي غادي يحرقوا عندنا. هما ما يبغيوش يكون عندنا دولة دي جون كومبيتون او بوفوار. ما يقبلوش يكونوا عندنا حكومة تاع كفاءات، جامي د لا في. غير هادي اللي ما تصراش. هما كسروا المدرسة تاعنا، هما اللي يقولونا واش نقراو. ما كان لا قرايه، ما كان لا سبيطار، ما كان لا عدالة، ما كان والو. خلا. علاش؟ باش يزرعوا اليأس في المجتمع. ميم كي تشوفوا زعما لي زيكريفان تاوعنا يجيبوهم في لي تيليفزيون تاوعهم étrangère، ما يجيبوش ان اكريفان زعما كيهضر على الجزائر، على لو سافوار فير تاعنا. يجيبوا غير لي زيكريفان اللي يسبوا في الجزائر، يجيبوا دي جورناليست اللي كريتيكيو في بلادنا. علاش؟ باش نشوفوهم غير هما اللي كيفاش نقولوا، غير هما اللي نجحوا، غير هما نوليو. كاين الناس استغفر الله
ما يأمنوش بربي، يأمنوا بفرنسا. هي في البلاد كاين دي جون كومبيتون يبغيو يخدموا، كاين بزاف، مي مالوغوزمون كيما راكم قلناها وعاودناها مازال رانا مستعمرين. لو 5 juillet n'existe pas. C'est juste du blabla. دوكا راكو كيما تشوفوا اون سي با كيفاش رايحه تصرى القدام. هما في الحكومه اللي راهي اون بلاس ما لقيتش كيفاش نسميها، هايشه هايشه سوا ليطا ماجور. وكي نهضر هكذا ما سان با دير في العسكر ما كاش دي جون كومبيتون وكاع الناس اللي تخدم، كاع الناس اللي عندها ان سافوار فير تكونوا دي كي يلحق 45 50 يقولوا له روح ادخل للدار بخون تا روتريت، ولا يشوفوه يعطوا له غير خدمه هكذا يبعثوه للصحراء ولا ما على باليش انا، يبعثوه كاش بلاصه ينساوه كاع. وهما يجيبوا غير البهايم. علاش؟ سورتو لي بوست استراتيجيك، لي بوست سونسيبل، جامي يحطوا هكذا ان استراتيج ولا يحطوا غير البهايم، غير البهايم. علاش؟ باسكو ils sont faciles à manipuler. كي الكباش كيف لي بور. شكون اللي راه يجيري في لي بور دركا؟ الامارات. شكون في لي زيروبور وكاع كيف اي غالجيري كخوا شغل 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 كيفاش يقولوا ما عندها حتى دخل. ستين كومباني بالك من التسعينات راهي اون فايت. وشنو راهي قاعده ينجيكتيو لها دراهم شاكاني، ينجيكتيو لها دراهم، افلاس في افلاس في افلاس. مي بصح ما كاش هكذا واحد يقول لازم اون فا شونجي دو استراتيجي. نو، فشل ثم الفشل ثم الفشل. وكي يخرج الشعب يقولوا لهم راكو فشلتوا، يقولوا لهم لا لا، ايادي خارجيه. ويجبدوا لك نوفمبر، يجيبوا لك ما على باليش انا. هذه هي. دونك خاوتي ماشي بالسبان ولا بلا فيولونس، اون بو شونجي لي شوز افيك لا سوليداريتي بيناتنا. نتحابوا مع بعضنا. ماشي واحد يسب هذا يقول له انت قبيلي، هذا يقول انت شاوي، يقول هذا تاع الغرب ولا لا لا. باسكو علاش؟ الهم هذا راه كاع الشعب راه يحس به، اللي راه في الصحراء، اللي راه في عنابة، اللي راه في وهران، في تيموشنط، كاع البلاد، في واد السوف كاع ما بغاش يروح لو فيروس هذا. لو موند هذا راه الي فرابي باغ لو كوفيد. سو فيروس هذا يحبس كاع. حنا لو فيروس هذا ضربنا 260. ils sont pires que le كوفيد هادو. بصح ما بغاوش يعياو. سي كوم سي الشعب يقولوا لك كي يخرج يقولوا لك بغيتو. الشعب ما قالكش حنا رانا ضد العسكر، او كونترير. البلاد باش تكون قويه لازم لها عسكر، مي بصح اون ارمي كومبيتونت هي في لو دومين تاعها، و لو بوليتيك il va faire son travail. Mais on a besoin des gens compétents، ماشي الجهالة هادو. Voilà mes amis, mes frères. Voilà, نكملوا une autre fois. Salam.